السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم عباس. سواء كنت في الجامعة أو تعاني من الطلاق أو ولادة طفل، هناك أحداث معينة في الحياة تزداد فيها احتمالية زيادة وزنك. أسوأ من ذلك، زيادة الوزن تجعلكم عرضة لكثير من الأمراض مثل السكر من النوع الثاني وأمراض القلب. ولكن لمجرد أن هذه الأحداث الحياتية يمكن أن تؤدي إلى زيادة الوزن، فهذا لا يعني بالتأكيد أن الارتفاع الحاد أمر لا مفر منه. فيما يلي بعض الاستراتيجيات الخاصة بالتحكم في وزنك خلال هذه الأوقات التي يرجح أن يزحف فيها وزنك عليك. 1. الذهاب إلى الكلية. تؤكد بعض الدراسات أن حوالي 70% من طلاب الجامعات يكتسبون زيادة الوزن لعدة عوامل تساهم فيما يسمى بالتحرر من قيود الميزانية وجداول النوم والأكل الغير المنتظم والليالي المليئة بالسهر والسمر وتناول الطعام الغير صحي في وقت متأخر من الليل. لمنع زيادة الوزن وإهدار الكثير من الجنيهات هي أن تزن نفسك باستمرار. في إحدى الدراسات كان طلاب السنة الأولى يوزنون أنفسهم 3 مرات أسبوعيا ولم تكن هناك آثار سلبية مثل الضيق العاطفي. فقدوا أيضا نصف كيلو مقارنة بالطلاب الذين لم يزنوا أنفسهم. هناك طريقة أخرى لمنع زيادة الوزن، وهي قلة السهر والنوم مبكرا الساعة البيولوجية، حيث أن النوم المريح يساعد على تنظيم هرموناتك، وبالتالي إذا لم يكن لديك نوم مريح وطعام غير صحي سيرتفع الكورتيزول وبالتالي سيؤدي إلى زيادة وزنك. 2. بعد الولادة. يختلف وزنك أثناء الحمل عن وزنك بعد الولادة من 6 إلى 20 كيلو. عدم الحفاظ على الوزن بعد الولادة يجعل من الصعب العودة إلى وزن صحي مناسب. اتباع نظام غذائي صحي متوازن بعد الولادة أمر أساسي، فليس من المناسب تقليل كمية السعرات التي تتناولها بشكل كبير، خاصة إذا كنت ترضعين رضاعة طبيعية، الأمر الذي يتطلب نفس عدد السعرات الحرارية مثل الفترة الأخيرة من الحمل. كما نؤكد على أهمية النوم المريح، فالنوم مرتبط ارتباط وثيق بوزن الجسم. كلما قل ما تحصلين عليه من النوم زادت صعوبة التحكم في وزنك، وبالتالي نوصي بالنعاس عندما ينام طفلك. كذلك بعد موافقة طبيبك يمكنك القيام بتمارين خفيفة لمدة 10 دقائق لتخفيف التوتر والقلق اللذان يؤديان إلى الإفراط في تناول الطعام وبالتالي زيادة وزنك. 3. تغيير الوظيفة. نوع أو مكان العمل أيضا يؤثر على وزنك، خاصة إذا كان العمل ينطوي على عبء أو إرهاق. مع أي تغيير في الجدول الزمني حيث يستغرق التكيف والدخول في روتين جديد وقت أطول، يجب التخطيط لطرق معينة للبقاء في صحة جيدة تتناسب وقيودك الوظيفية الجديدة. فعلى سبيل المثال قد يكون المشي أو ركوب الدراجة أو ممارسة بعض التمارين جزء من تنقلاتك اليومية إلى عملك. 4. العلاقات الرومانسية الجديدة. العلاقات الرومانسية الجديدة تؤدي إلى زيادة الوزن. فعلى سبيل المثال لا الحصر، من الشائع أن يخرج الأزواج لتناول الطعام التي لا يطبخونها في المنزل عادة إلى خارج المنزل، مما قد يعني تناول كميات أكبر من الوجبات. يلاحظ أيضا أن بعض الأزواج الجدد قد يجلسون فترات طويلة لمشاهدة الأفلام معا لمسافات طويلة، وبالتالي يتناولون كميات كبيرة من الطعام الدسم أثناء مشاهدتهم لهذه الأفلام. 5. الطلاق أو الانفصال. الطلاق أو الانفصال يمكن أن يؤدي إلى ارتفاع مستوى الكورتيزول، وبالتالي هذا الهرمون يمكن أن يسبب الرغبة الشديدة في تناول الطعام الغير صحي. كما أن الطلاق أو الانفصال يمكن أن يؤثر أيضا على نومك، وبالتالي التوتر والقلق يزيدان من هذا الهرمون الذي يسبب الرغبة في كثرة تناول الطعام. نشدد على أهمية الحفاظ على العادات الصحية السليمة مثل النوم الكافي واستهلاك الماء والأكل الصحي والنشاط البدني عندما تمر بمرحلة التفكك العاطفي. 6. الدخول في سن اليأس أو انقطاع الطمس. النساء اللائي دخلن سن اليأس أو انقطاع الطمس يصبحن أكثر عرضة لزيادة الوزن. لذلك لوحظ أن الرجال أيضا يكتسبون زيادة الوزن مع التقدم في العمر، حيث سيكون هناك تباطؤ في التمثيل الغذائي فلا مفر منه. مع تقدمك في العمر من الأفضل لك
تناول الأطعمة الصحية، كما نوصي بالحصول على قدر من المشي أو بعض التمارين المعتدلة لمدة 30 دقيقة يوميا، وذلك لحرق السعرات الحرارية وتخفيف التوتر وتحسين النوم، وكلها أمور تحافظ على الوزن. يوجد رابط أسفل هذا الفيديو يشرح الموضوع بالتفصيل. فضلا لا تنسوا الإعجاب بهذا الفيديو والاشتراك في القناة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.